لها. اقول انا دفعني هسه. ها؟ دفعني هسه رايح على بيدي. قبل شوية دافع، اعطيك اياها تحكي اياها؟ إيه. ها قال سيدي، احكي ويا الضابط. الو. ها عباس، شلونك؟ شلونك؟ شلون الصحة؟ شلونكم بعد؟ الله يسلمك، شكو؟ هسه دفعني دفعه. منو؟ هذا علاوه بالبنزين بيدي. شو قد دفعك؟ هسه دفعني. لا. والله. هسه راح اطلع على مفرزه يجيبوه. بيدي بالبلد ورايح على جعفر دا كتلة. زين امه وين امه؟ امه هنا مسجونه. وين مسجونه؟ يمهم. يا مركز؟ هنا يم الولد. صدق؟ والله. وش تسوي يم الولد؟ بل عيوننا. اقول لك بس يحجون عليك، هي جاي تحكي عليك. ايه. تقول عباس ساقطه. شفت؟ إيه والله صحيح انت ساقطه؟ هي لو عندها غيره إيه؟ ما يفلكون بجيوسها. لا. ما انا مرة كبيرة عمري 75 سنة، زماننا ما دورنا. تقول ابو عباس تدور حلوين. ايه تدور حلوين تولى البربوق. تقول ام عباس كانت راقصه. ايه ارقص اعرف ارقص. والله يقول بس خطيتي ثوب ووصل. اقول لك. قولي. هدومنا كلها مال جعفر. من باقي؟ وهو علاوي. وإذا كنت انت زايدين وجايب لحم وجايب 75 وجايب صوتين. هسه علاوي موجود يبيع مازن لا بالبيت؟ لا هنا يم هذول. من امه؟ مو كان يم هذا سعد. هسه راح اطلع مفرزه يجيبوه. بيبي في جعفر الامثال يقول اندعالك. يعني كنت جعفر خلاص. منو علاوي؟ ايه احنا للداري. والله. هسه راح نجيبه ونكتله، بس تجين انت لازم تحكينا الحكي قدام علاوي. هسه سويت انت لو قلت ما تسحب فوق من حالي. ها؟ هسه عاد شان قلم من ورا حررت فوق. هسه راح نخابر على علاوي ونخليه يجيبوه. عباس. انت وين هسه؟ يم الولد جيب على هاي الحجية على فلوس. يا ولد يا ولد. اليمن الحراس. وين هسه امه يمك؟ ايه هنا قاعد على اللي هو عادي شوف انت الظالم. ها سيدي. احكي وياه ايش بيك؟ هذا علاوي تعال على ابو علاوي جيبوا لي اياه. ام عباس وين صرتي؟ احكي احكي احكي. عباس. هذا زيت سيارة وصلت؟ بعدهم واقفين. السيارة وصلت، السيارة البيضاء؟ ها؟ هياته مو بعدها؟ ايه هياته. عباس ها جاي ام علي تحاكيك. وينها؟ يم جيبوها. عم العيارة. بربوق. القعبة. بعدها خوش بعدها. ليش تسجلين ام عباس؟ انا سجلتيك؟ إيه انت لو هاي المرة الباقي بالنسبة امشي قحبة. امشي قحبة امشي مربوط. انت لو عندك غيره ما يفوتكم بديوسك. انت صرت امشي بلعت العين. امشي على ابوك يا ابو كل راقصة يا ابو نيتك. انت الحراس قلت لهم تعالوا تفضلوا، كل واحد يمشي لخفه، صح عليك وعلى خلقتك، قحبة خزيتوا العالم. امشي ساقطة. ما امشي على ابوك يا ابو عشيرتك. تموت انت. لا اخذ ولي. خلنا نخلص من عندها. قلت له.